واش la famille، j'espère تكونوا مزيان. بزاف د الناس حيت غبرت سولوا عليا، وشي وحدين اخوتي عجبهم الحال وضحكوا، واللي حسبناهم خوتنا وزعما وتعاشرنا معاهم تفلاو علينا وقلبونا خوتي. ما علينا، القصة ديال هاد الغبرة ديالي غنعاود لكم في هاد story هذا. ال plan وما فيه، فاش كانت ال combat النزال اللي كان لاعب هشام ملولي مع نزار، شنو طرا؟ انا كنت تما كنصور كيف العادة عادي، واحد اللقطة نطق الملولي قال لهم حتى واحد ما غادي يصور في وسط سميتو، في وسط ال combat، باش ما يخرج زعما شي حاجة ولا شي لعبه. قلنا له صافي. انا فاش غادي ندير التليفون في جيبي كنقلب، فجاة ما لقيتش كاع التليفون. كنقلب كنقلب، الا لاحظتوا في فيديو اللي ما هشام في يوتيوب تقدروا تشوفوا راني كنقلب، هي دايخ، ما مركزش، ما كنتفرج ما والو. تما مشى لي خوتي التليفون وطاح ليا. 4 ايام ما غبرت عليكم، وبنادم اللي كنت كنحسبتو خويا وزعما كنستوري معاه وهذا ما دارش حتى story، خسر عليا story وقال لهم الخوت الشكح راه مشى له التليفون وهذا وهذا وهذا. زعما famille، وهذا message envoyé لذاك السيد، فاش كانت عندك انت 400 K كنت كنطاكيك وهاني وما عنديش غرام د المشكل، وكانوا كيوصلوني des messages كيقولوا لي شكح راه كندخلوا كنتفرجوا فيك هي على قبلك حيت كاين انت تما في story. شوف، تعيا ما تحفر لي، تعيا ما تبغي تطيحني، الحمد لله ربي معايا ومازال صغير، كنت كنعتبرك بحال خويا الكبير. ساعة صدقتي انت فيك قلبك كحل سبحان الله، وكانوا الناس كيقولوها لي وما كنسمعش الهضرة وماشي مشكل، دابا بين ليا. المهم القصة ديال ديك التليفون اخوتي راه X مبهمة غامضه، ما فهمت فيها والو. انا اللي درت مشيت درت déclaration عند البوليس وصافي، هادشي اللي كاين. الناس اللي كانوا تما راه عارفين شنو كاين. شوف، وديك 500 كان اللي زعما راك فتيني زعما وكدير راسك راك واعر، راه ما كيدخلوش كيتفرجوا، كيضحكوا معاك، كيضحكوا عليك على ديك المهزلة اللي درتي. وديك اش من combat؟ هذيك اش من combat؟ لا انت لا هو، شي كيضرب في الغرب، شي كيضرب في الشرق. اقسم بالله الا zéro خوتي، كنا زعما شي والو، combat faible و zéro. وان ينصركم فلا غالب لكم. اللي حفر شي حفره كيطيح فيها. شكحل هاد الهضرة هادي. شفتوا la famille، مع سامي مشي تليفوني، التليفون ما كاينش غرام المشكل، تبقى الصحة والسلامة وطول العمر باش نلعبوا ونطولوا. المهم الخوت، السبت والحد راه عنده واحد العرض وكاين les matchs بزاف بزاف بزاف. دخلوا معاه خوتي، يقولوا جينا من طرف الشكح، يدخلكم في groupe ديال ال VIP. الناس ديالي دخلوا groupe ديال ال VIP من طرفي. وش كحله الزرادي مع سامي، راه شي حياة اللي هي بزاف، هي تفوتي الصحه. حنا ماشي قلبنا كحل كنوقفوا في طريق شي واحد وفي رزق شي واحد. الله يسهل على الجميع. السلام عليكم خوتي، بزاف منكم دخلوا لنا في الانستغرام وما قدرناش نجاوبوهم حيت عندنا بزاف ديال les messages. اذا بغيتو نجاوبوكم à coup sûr، غادي تدخلوا لهنا، غديروا swipe up، غطيحوا في هاد la page هادي، غادي تصيفطوا لنا message في هاد اللعيبة هادي @a.support، غتسكيو فيها، غادي تسقسيونا اي سؤال بغيتوه وغادي نجاوبوكم. واش la famille، يلا كنا في الدار، غمضت عيني حليت لقيت راسي فاج والسيمو ها هو. شكحال الهضرة هادي. غدا غتبدا الروينه ديالنا. دابا الاخوان، دابا ندخلو نصدروا. واش الواغش؟ واش كاين شي واغشين يدوزو عندي في ال privé؟ يا ديك شنو داك ياكلو، داك اللي كياكلو هنايا؟ الفنكوش. الفنكوش، بغينا ناكل الفنكوش كران وبارده. واه هاد النهار الخوت غنبلبلوها ان شاء الله. غدا باذن الله نشوفوا شكحال الهضرة. واش la famille، غنحط لكم على الانستغرام ديال حمزة في اخر post، غادي تدخلوا غادي تبلبلوها له ب les likes. الا وصل 10 K ديال les likes غادي يحكموا ليه واحد الحكمة وغادي يديرها en plein public. اللي ما كيعرفش حمزة هو خويا الكبير ساكن في فرنسا. واش كحل هاد الهضرة هادي، بلبلوها، جمعوا عليها الخوت، قولوا جينا بالشكح.